ريشي، ريشي ابني انت، ابني ريشي. ابني انت شو رح تعمل؟ ريشي. كريش ما هو ريشي. خلص تعالي مرت أخي، تعالي. ريشي تعالي شوي، خلص اتركيه لحاله إذا بتريدي. أنا تزوجت، أبي أنا معصب كثير إنه اللي اسمها لاكشمي هي بغرفتي وعلى تختي كمان، ومو قادر أشوف هذا الشيء، وأنت بتعرف إني بدي أعيش حياتي على كيفي. أنا ما بقدر مثل إني بحبها بابا. أنت نصيبي ريشي، وما عندي حدا غيرك بهي الحياة. أنا عن جد محظوظة ومبسوطة لأنه أنت إلي ورح تضل إلي على طول. بعرف انه اللي عملته كان غلط، بس انتي ليك شوف، فكر شو ممكن اعمل فيك اذا بتكون قاصد تغلط معي. لا انت، انت انت رجعتي لي مو هيك؟ رجعتي لي؟ لا أنا ما رجعت لك، اجيت كرمال آخذ ثيابي وشفت الجرح تبعك، ولهيك أنا قلت لحالي قبل ما أروح من هون الجرح اللي قادرة أشوفه رح أدهن لك عليه مرهم قبل ما أروح وأتركك، لأنه من بعدها ما بقى أشوف جرحك، ولأني ما بقى رح أكون موجودة بحياتك.